60 سنة في عمره ولا انت في عمرك. وانت شارف كتبان شارف. ما موقعكم الاعراب هذا اولا؟ انت شنو ال niveau ديالك القراية بعدا؟ هضر معايا. هاي كنعقل على les artistes كانوا بعدا كيلبسوا زوين وكذا، جايين بديك السبريه تما بحال لابس ليها الستروين. مالك؟ حيد عليا، جايب لي هذيك مونغوليا ولا شنو جايبوا لي هذا؟ caméra cachée.